اعرف اني ذاكرت ازاي؟ بمعنى اصح، ازاي اتاكد من مذاكرتي؟ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد ما شفت مقدمة الفيديو ازاي اذاكر، ازاي اعرف اني ذاكرت، ازاي اعرف اني ذاكرت، وازاي اتاكد من مذاكرتي ان دي مذاكرتي صح وانا كده في الدرس ده تمام جدا. فبسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. في بداية الفيديو عايزك تصلي على النبي، والطريقة دي أنا هقولها لك عن تجربة، ودي الطريقة الأساسية للمذاكرة الصحيحة والتأكد إن أنت ذاكرت فعلا. ففي البداية كده عايز أكلمك على أفضل طريقة للمذاكرة أو الطريقة الصحيحة للوصول للمذاكرة الكويسة جدا أو الممتازة. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. منقسمة إلى 5 مراحل أو 5 خطوات. خلينا نبدأ على طول عشان وقت الفيديو وعشان وقتكم، طبعا أنا حريص جدا على وقتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. أول خطوة في ال5 خطوات أو في ال5 مراحل، إنك هتمسك أي درس أو أي محاضرة عليك مذاكرتها. مثلا دي محاضرة الباراسمباثيك، أنت أول خطوة بتمسك المحاضرة أو بتمسك الدرس، بتمسك تفر كده صفحة صفحة، بتمسك تفر كده صفحة المحاضرة أو الدرس اللي في إيدك. باراسمباثيك بنتكلم عن الديفينيشن، تعريف البايوسينيسيس، وبعد كده دخلنا على أنواع الكولينستريز وفي الميكانيزم. تمام، ادي كده معانا 3 مواضيع. بعد كده بيتكلم عن كل تايب لوحده، ماسكارينيك لوحده، وخلصنا الماسكارينيك. دخلنا على النيكوتينيك، كده 5 مواضيع. بعد كده دخلنا على الماسكارينيك اكشن في السي في اس والهارت والبلاد فيسل. تمام، في الموضوع لوحده ادي كده 6 مواضيع. تمام. بعد كده في الاي 7 مواضيع. الاكسكراين جلاند 8 مواضيع. وفي النهاية الموضوع التاسع هو الاسيتايل كولين اند ذا برين. انت عملت ايه دلوقتي؟ خدت دقيقتين بالظبط، تبدأ تقفل المحاضرة، ترسم خريطة للدرس اللي قدامك. بيتكلم عبارة عن 9 عناوين. الدرس عبارة عن 9 عناوين أو 9 حاجات، 9 أسئلة في الدرس، 9 مواضيع. درس بيلف ويدور حوالين 9 مواضيع بالظبط. تمام، دي أول خطوة وخطوة مهمة جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا عارف إن أنا داخل أذاكر 9 مواضيع، إن شاء الله كل موضوع بكتير قوي ياخد 10 دقايق، 90 دقيقة، ساعة ونص. أنا كده عارف أنا هقعد قد إيه والدرس ممكن ياخد مني قد ايه. ماكسيمم سيب له براح 2 ساعتين وهتقعد على الدرس. بسم الله الرحمن الرحيم. هتمسك كل موضوع انت دماغك فاهم انت هتذاكر ايه. انت داخل عارف ده انا هذاكر باراسمباثيك سيستم ومتقسم لكذا ومتقسم لكذا، وبعد كده النوعين، وهدرس الماسكارينيك لوحده والماسكارينيك تحته حاجات والنيكوتينيك تحته حاجات معينه. فانا بذاكر، انا عارف انا بذاكر ايه. دي اول خطوه. تاني خطوه هتمسك كل موضوع على حده، هتذاكره كويس جدا، مذاكره بقراءه وبتمعن. انا بص، يعني لما توصل ليفل المرحله الرابعه او الخطوه الرابعه هتعرف اهميه الخطوات دي. انت ذاكرت كل جزء او كل موضوع لوحده على حده كويس جدا. دي المرحله الثانيه ومرحله مهمه. هتخش على المرحله الثالثه، ده كله في نفس الجلسه. انت الجلسه الاولى اول خطوه ما خدتش منك 3 دقايق، الخطوه الثانيه هتاخد منك وقت اكبر، ساعه. الخطوه الثالثه هي اللي هتاخد منك نص ساعه. هتبدا بعد كده بعد ما تخلص بسم الله الرحمن الرحيم. انا بمسك الدرس بحاول اقراه تاني، اقراه بقى، بس ايه، خلاص انا ذاكرت بقى لي ساعه بذاكر فيه، في 9 مواضيع. هتبدا بقى تذاكر كده. بسم الله الرحمن الرحيم. الموضوع الاول ترمينيشن، تبدا تقرا كل كلمه انت قرأتها وانت ذاكرتها. هتبدأ تكتشف معاني، هتبدأ تفهم حاجات انت ما كنتش فاهمها. تفهم انت ازاي؟ ده اصله هنا، ده الحتة دي ده بيتكلم عليها قدام. تمام، هتبدأ تفهم اكتر. نسبة الفهم في الدرس هتوصل ل 60% في المرة الثالثة. انت كده يعتبر ذاكرت 3 مرات في جلسة واحدة. عايزك في نفس اليوم، بس خلاص بعد ما تقفل الدرس نفس اليوم، مثلا انت ذاكرت الدرس ده الساعة 9 الصبح، في نفس اليوم على الساعه مثلا 8 بالليل، 9 بالليل. والخطوه الرابعه والمهمه جدا زي ما قلت لك، بالليل هتبدا بقى تقعد الجلسه الثانيه لمذاكره الدرس ده. ما هو بصراحه انت لازم تتعب برضه،
يعني قضيت الصبح في درس واحد ساعتين. تاني مرة بقى تاني جلسة اللي هي بالليل هتجيب كتاب الحل وهتفتح قدامك كتاب الشرح. بسم الله الرحمن الرحيم، انا هبدأ احل وكتاب الشرح مفتوح قدامي. تمام. الجزئية دي السؤال ده ده كان في الجزئية تقريبا الرابعة. تمام، هتجيب الجزئية الرابعة تفر تعرف هو بيتكلم عن ايه، تحل ده الإجابة كذا فعلا. انت دلوقتي بتعمل ايه؟ كل ما تكتشف حاجه او كل ما تحس ان الحته دي مهمه جدا والسؤال ده اتكرر كتير، هتبدا تسجله في كتاب الشرح، هتبدا تسجله في الجزئيه الخامسه اللي كان مثلا السؤال ده اتكرر فيها، تبدا تسجل في الجزئيه الخامسه ده الحته دي يقصد كذا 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 كذا، وتبدا تسجل حاجات انت فهمتها جديده. بعد كده تاني يوم الطريقه الخامسه او المرحله الخامسه بعدها بقى بيومين 3 4 انت محتاج تراجع الدرس ده لازما، دي اهم مرحله. وبص اقسم بالله الخطوه دي من غيرها انت خلاص كل حاجه هتطير. بس انت ذاكرت جلستين مذاكره في يوم واحد فكل حاجه هتطير. مهم جدا في اليوم الرابع هتبدا محتاج هي ساعه واحده بس، اقسم بالله ساعه واحده بس، هتمسك الدرس تقراه بتفاصيل مهمه جدا جدا. في المره الخامسه دي انت بتاكد على الدرس تماما، بتثبت المعلومات المهمه جدا، بتقرا تفاصيل جديده انت لسه مكتشفها. اقسم بالله هتكتشف كميه تفاصيل في المره الخامسه دي او في الخطوه الخامسه. الله، حلوه جدا طريقه المذاكره دي. الله، ده انا فاهم الدرس، ده انا بقيت حافظ الدرس صم. انا ممكن دلوقتي حالا اسمع المحاضره دي او الدرس لاي حد. بعد ما تخلص المرحله الخامسه الخطوه الخامسه خلاص تكملتها انك هتحل بقى من غير الكتاب طبعا. وبعد كده لو وقف قدامك اسئله هتبدا تسجلها وتعرف انك ضعيف في الجزئيه دي محتاجه مراجعه بعد كده. حته الاوائل وهي الخطوه السادسه واللي ما رضيتش ازودها في البدايه، بس هي حته الاوائل فعلا الخطوه السادسه او المرحله السادسه. انك هتذاكر الجلسه الثالثه لنفس الدرس بس مذاكره اكنك اول مره تذاكره، هتكتشف تفاصيل اكتر واكتر. وزي ما قلت لكم على الخطوه السادسه والمرحله السادسه، ودي مرحله الاوائل كما قلت. المرحله دي بجد اي حد بيوصل لها في المذاكره فهو كده بالنسبه له اي درس او اي محاضره بيذاكرها ينافس. يعني انا بالنسبه لي لو فعلا اي محاضره ذاكرتها ووصلت المرحله السادسه اللي كنت بتكلم عليها دي، انا بالنسبه لي زي الدكتور في المحاضره حرفيا. خلاص المحاضره كده اتفرمت. فلو انت حابب توصل المرحله السادسه فانت كده اي درس هتذاكره لحد المرحله السادسه اللي اتكلمنا عليها فتاكد 100% ان ربنا مش هيخذلك وهتوفق ان شاء الله. وبس كده، اتمنى الفيديو يكون فاتكم، واتمنى يعني ما تبخلش على صديقك بفيديو زي ده. في بصراحه طريقه كويسه جدا ودي افضل طريقه ممكن تستخدمها الفتره الجايه. وخلاص هانت فاضل 3 شهور وان شاء الله كل واحد يدخل الكليه اللي نفسه فيها ويجبر ان شاء الله. وبس كده، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.